سميرة وفريدة وسارة كانوا في المية، ولما شافوا زينب وأمل بره على الشط وبينادوا عليهم عرفوا وقتها إن اللي في المية ده مش مقلب وإنها سمكة قرش حقيقي، وخرجوا جري من المية. وهم خارجين الباروكة بتاعت سميرة وفريدة وقعت منهم، وطبعا ما أخدوش بالهم واترموا على الرملة من كتر التعب. أمل شافتهم وفضلت تضحك عليهم وتقول لهم فين شعركم، المية أخدته ولا إيه؟ ومرات المعلم غازي هتموت من الضحك وقالت لسميرة طبيعي ده مش كده يا سميرة؟ طبعا سميرة مش فاهمة حاجة. سارة قالت لها الباروكة يا ماما، انت وطنط الباروكة وقعت منكم. حطوا ايديهم على رؤوسهم ما لقوش الباروكة وفضلوا يجروا هما الاتنين. مرات المعلم غازي قالت له لسه عايز تتجوز يا معلم علشان تعيش حرب الضراير؟ ده انت في نعمة مش حاسس بيها. قال لها وانا اقدر اتجوز عليك يا قمر؟ المعلم شوقي قال لهم كده تمام قوي، نلم بقى حاجتنا علشان نرجع من الصبح بدري، انا ورايا شغل ومتعطل. وفعلا رجعوا كلهم، وما عداش يومين وسميرة تعبت شوية. المعلم اخدها للدكتور، قال له هنعمل لها تحاليل واشعة علشان نطمن عليها. ولما عملوا التحاليل للأسف طلع عندها كانسر في الرحم ولازم تعمل عملية علشان تشيل الرحم. سميرة زعلت جدا وقالت زينب أكيد هتشمت فيا، لكن الحقيقة زينب كانت زعلانة عليها جدا، وهي اللي كانت تهتم بها طول فترة مرضها، وكان لازم تخضع لفترة علاج قبل العملية. زينب هي اللي كانت بتديها العلاج في مواعيده، وكمان طلبت من المعلم شوقي إن هو يبات عند سميرة وإنها متنازلة عن حقها في المبيت. وفريدة كمان عملت كده، وبقى المعلم شوقي بيبات عند سميرة وياخد باله منها علشان خاطر نفسيتها تكون كويسة، وبعد كده يجهزوها للعملية. سميرة مش مقتنعة إن زينب فعلا كويسة وغلبانة وعايزة تعيش، وإن كل اللي كانت تعمله فيهم ده رد فعل للي بيعملوه معاها، وإنها عايزة تحافظ على جوازها وما يحصلش معاها زي اللي حصل مع غيرها. وفي يوم سمعوا صوت صراخ من أوضة زينب، جريوا عليها كلهم. زينب بتولد، والمعلم شوقي أخدها بسرعة على المستشفى، وربنا رزقهم بولدين بصحة كويسة. طبعا سميرة كان نفسها زينب تموت هي وولادها. زينب ما كانتش بتآمن لسميرة وفريدة، وكانت دايما عينيها على ولادها، وجابت مامتها علشان تقعد معاها فترة نفاسها علشان تاخد بالها من ولادها. وفي يوم سميرة قالت لفريدة عايزين نخلص من ولاد العقربة زينب اللي هيكوشوا على كل حاجة. فريدة قالت لها انت مش ناوية تتهدي ولا ايه؟ انت عايزة تقتلي اخوات ولادك؟ انا صحيح طوعتك كتير لكن لحد كده وكفاية. سميرة قالت لها مين جاب سيرة القتل؟ انا قلت نخلص منهم، يعني ناخدهم ونحطهم عند ملجأ، ساعتها هياخدوهم ويربوهم ووقتها هنكون ارتحنا منهم، وكمان المعلم يطلق زينب ويبقى خلصنا من التلاتة مرة واحدة. فريدة قالت لها مستحيل اشارك معاكي في حاجة زي دي، حرام عليك يا سميرة، اتقي الله، ده انت داخلة على عملية كبيرة، اتقي ربنا علشان يسترها معاكي. ومش بس فريدة رفضت، لكن هددت سميرة انها لو عملت كده هتقول للمعلم شوقي. فسميرة طبعا خافت وقالت لها خلاص انت حرة، بكرة نطلع كلنا من المولد بلا حمص. مازن كان بيغير جدا ان في ولاد اخوات تانية غيره وهيقسموا معاه في الميراث، وطبعا سارة اخته نفس الحال، واتفقوا هما الاتنين ان هما يخلصوا من التوأم، وبدأوا يرسموا خطتهم ازاي يخطفوهم ويرموهم هما الاتنين في الشارع. زينب كانت لسه تعبانة من الولادة، ومامتها كانت قاعدة معاها وبتاخد بالها منها. وفي يوم مامت زينب قالت لها هروح البيت اطمن على اخواتك واعمل لهم اكل وارجع لك تاني. ومشيت مامت زينب،
وطبعا مازن وسارة منتظرين اللحظة اللي هياخدوا فيها الولاد، وخلوا زينب دخلت الحمام وأخدوا الولاد بسرعة. وهم نازلين فريدة شافتهم، نادت عليهم انتوا واخدين العيال ورايحين فين؟ مازن وسارة اتخضوا وقالوا لها هنلعب معاهم شوية. طبعا فريدة كانت فاهمة ان سميرة هي اللي قالت لهم ياخدوا الولاد ويخلصوا منهم، ففضلت فريدة تزعق فيهم ونادت على سميرة وقالت لها انت برضو نفذت اللي في دماغك، انا ما اقدرش اسكت على حاجة زي دي. وخرجت زينب مخضوضة لما ما لقيتش ولادها في الأوضة ولقيتهم مع مازن وسارة. فضلت تزعق وفريدة قالت لها خدي ولادك. وجي المعلم شوقي وفريدة قالت له على اللي حصل وازاي سميرة عايزة تخلص من الولاد. سميرة فضلت تحلف وتقول والله ما ليا دخل في اللي حصل، انا ما عملتش حاجة. طبعا محدش صدقها. والمعلم شوقي قال لها بقى دي اخرتها، عايزة تبقي مجرمة وتحرمي اطفال صغيرين من امهم. سميرة كانت فعلا مظلومة، لكن علشان مقالبها الكتير محدش صدقها. والمعلم شوقي حلف عليها تروح بيت اهلها، ومن الصدمة وقعت واغمى عليها. هنا بقى مازن وسارة اعترفوا بكل حاجة، وان سميرة ملهاش ذنب في حاجة، وانهم عملوا كده من غير ما حد يقول لهم. زينب قالت للمعلم خلاص يا معلم علشان خاطري سامحهم، غلطة ومش هتتكرر تاني. واخدوا سميرة على المستشفى، والدكتور قال هنعمل لها العملية النهاردة، وفعلا دخلت العمليات. المعلم غازي راح للمعلم شوقي المستشفى، وطبعا المعلم شوقي حكاله على كل اللي حصل، وكان زعلان جدا. وقال للمعلم غازي انا نفسي ولادي يحبوا بعض، نفسي اعيش في هدوء. المعلم غازي قال له ما تزعلش مني يا معلم شوقي، انت تشتري لكل واحدة شقة وكل واحدة تعيش لوحدها هي وولادها، وبكده هيكونوا حبايب والعيال هيحبوا بعض اكتر. المعلم شوقي قال له يظهر ان مفيش حل غير ده، وانا فعلا بعد ما سميرة تقوم بالسلامة هعمل كده. وسميرة عملت العملية وبقت كويسة ورجعت الفيلا، وهناك المعلم شوقي جمعهم كلهم وقال لهم انا خلاص كبرت وتعبت من المشاكل، علشان كده انا قررت ان كل واحدة هتقعد في شقة لوحدها بولادها، وانا هعدل ما بينكم في المبيت وفي كل حاجة، وكل طلباتكم هنفذها، وهيكون في يوم نتجمع فيه كلنا هنا في الفيلا، واللي عايزة تيجي اهلا وسهلا، واللي مش عايزة هي حرة. وفعلا المعلم شوقي عمل كده. وبعد شهرين سميرة كانت تقول للمعلم انا فريدة وحشتني، وبرضه البنت المفعوصة اللي اسمها زينب وحشتني، ووحشتني لمتنا على السفرة كلنا، وكمان المقالب اللي كنا بنعملها في بعض. بقول لك ايه يا معلم، انا عايزة ارجع الفيلا ونتلم من تاني. المعلم شوقي قال لها يا ولية تهدي، انا عارفك مش بتتوبي من مقالبك خالص. قالت له لا والله يا معلم، انا عايزة نرجع نتلم من تاني وما عدتش اعمل اي مقالب تاني. وهم بيتكلموا فريدة رنت على المعلم وهي بتعيط، وقالت له انا عايزة ارجع الفيلا يا معلم، وسميرة وزينب وحشوني قوي. وما عداش 10 دقايق وزينب كلمت المعلم وقالت له سميرة وفريدة ضرايري وحشوني يا معلم. المعلم فضل يضحك لما وقع على الأرض من كتر الضحك،